دوك نشوفوا مع بعض كيفاش نديروا ان غراتان دو بولي. مي سيت فواسي ما نديروش داخل ان مول ولا داخل ان فون دو طارت. انا حنديرو دون ان هكذا دون دي بوم دو تير هكذا خوختهم بطاطا هكذا قطعتها على زوج وفرغناها فوالا. ومن بعد كي تقطعوها على زوج ديروها داخل الماء ونديرو اون فالا فير بلونشير جوست واحد 4 مينوت داخل الماء يغلي فوالا. ونحيوها من بعد نتخطروها. لا بيشاميل بيان سور اللي حبت تعرف لا روسيت تاع لا بيشاميل تروح لليوتيوب لي سافور دو سيليما وتصيبي تما لا روسيت. عندنا هنا درت انايا لي زونيون اون لاميل جي في كاراميليزي يعني جي في ريفوني قليتهم وزدت لهم لو بولي هكذايا اون بوتي دي. هادي سي الزيت شويه الزيتون افيك لي زيبيس. انا ندير لي زيبيس تاع لا كري هذايا وبولي باش من بعد كي اون فا فار بلانشير لي بوم دو تير اون فا لي باديجوني نديرو لهم بالبانسو باش نحطوهم فوق لي بلاطو ومن بعد نديروهم داخل الفوغ. بيان سور ما نساوش لو فرomاج اللي نديروه فوق لا بيشاميل اون فوا كنا فارسي هاد لي بوم دو تير. هاوليك بعد ما ونافي بلونشير لي بوم دو تير هاوليك شوف كيفاش يجو. انا ندير لهم الزيت بلي زيبيس جو لي باديجون من جهه منا ومن جهه منا هكذايا نديرهم على هذا الشكل. شوفوا لا ميم شوز. هاوليك نحطوهم ونعملوهم داخل الفور بعد نديروهم داخل الفور 380 دوغري. بعد ما درنا لي بوم دو تير داخل لو فور نزيد معاهم اون سوب دو بوتيرون. السوب تاع الكباوه واش ندير فيها ندير الكابويه هذا هي البوارو شويه زروديه واحد نص حبه واحد الحبه تاع بطاطا. هذه البطاطا اللي درتها مقبيله خوخت بها لي بوم دو تير او بولي. واش نديرو نشعلو الفرن ديالنا نديرو الزبده الدوب شويه فيها شويه ملح نرمي لها البوتيرون بطاطا مزروبيه ونقليوهم هكذا. بعد ما تقلى لي ليغوم تخلاو نمرقوها بواحد الريكله تاع الماء تاع الدجاج. فوالا نمرقوها حتى وين غادو بلي يغليو. بعد ما تقلاو الخضره اللي درناها لداخل نمرقوها بواحد الريكله ولا ريكله ونص تاع الماء تاع الدجاج. ensuite تغلقوها تدخلوها تحت. بعد ما درنا البطاطا داخل الفوغ هاي كيفاش تولي تطيب مليح. انا واش ندير لها الماء هكذا وندير لها لا بيشاميل دابور نعملها بلا بيشاميل هكذا. ensuite ندير لها نعمل لها الدجاج داخل هكذا. شوفوا كيفاش يجي كي تعملوا طريقه الدجاج من فوق نزيدوا لها نعملوا لها لا بيشاميل ثاني هكذا. الوغ بيشاميل دجاج بيشاميل. عندكم لادو تقدروا ديكوري ثاني بلادو هكذا. شوفوا فوالا كيفاش تجي. ما تنساوش بيان سور مع الخام ديروا لها من الفوق
الفرماج رابي، فرماج رابي فوالا، وتعاودوا ترجعوها داخل الفوغ. Ham les pommes de terre farcies, de la béchamel et le poulet avec des oignons caramélisés. Voilà. Et la soupe de potiron qu'on a préparée tout à l'heure, je l'ai accompagnée avec une salade, les pommes de terre farcies et le poulet grillé.